100 ذني؟ 100. الوحدة على 100. درة أفريقية، هاي الدرة الأفريقية الوحدة على 100,000. شلونك حبيب قلبي؟ قلبي. شلون سعره هذا؟ 40. كوكتيل أليف. كوكتيل. سعره 40,000. وين جولتنا اليوم؟ سوق الملحاني. اليوم الجولة بسوق الملحاني، لا تنسونا بال like والاشتراك. شو تقول لهم؟ أهم شيء ال like؟ ال like والاشتراك. يكهرب ال like؟ يكهرب. لا ما يكهرب. عليك الله. والله ما يكهرب. هو ما ينقص منك فلوس؟ لا ما ينقص. ينقص من جيبك فلوس؟ لا والله. شو تقول لهم؟ دوسوا like. دوسوا like ما تخسرون عمي. شيء. ربي يرزقك حبيبي اخويا. خالد. كلش حلو. هلا حبيب قلبي شلونك؟ كوكتيل اليف وكلش حلو. فحلة موجودة تريد. هاي نثية. نثية وفحلة دوسوا like واشتراك بقناة محمد TV. ربي يحفظك حبيبي. خادم. كناريات نثايا ذني الوحدة على 25,000 بدون قفص. ولف حلة. 50 على القراية. الواحد على 50. هو القفص؟ لا يلا يسلمون. ربي يرزقك حبيبي. مع القفص على 50,000 هاي الكناري، والنثية بدون قفص وحدها ب 25. بيت ذني السلطانيات. هذني ب 60. هذني ب 60,000. ديك دجاجة سلطانيات كلش حلوات. شاهدوا دجاج زينة جميل جدا، دجاج السلطاني. وانا بخدمتك حبيبي. محمد مو؟ انا محمد وها همام اخوي. ماكو فرق، ماكو فرق. هم يجيكم همام ان شاء الله. هذا شلون سعره؟ 25. هذا ب 25,000. كوشن. كشن هذا، كشن. كوشن استرالي. شو تقول لهم؟ okay. like، like، like. like، اهم شيء ال like. اي والله ما يخسر شيء. يكهرب لو ما يكهرب. لا ما يكهرب. عين ذني التور. ذني ب 15. هذني ب 15,000 تور. زوجهن 15,000. وهذا الديك اسباني. هذا ب 20 الاسباني. اسباني كوكو فيومي كلش حلو. سعره 20,000. زاج الهومر سعره 10,000، والكمرلي ب 10,000، والتور زوج ب 15. ومرزوقين ان شاء الله غوالي. الله يحفظكم. خدمتك، اهم شيء ال like، اهم شيء ال like والاشتراك. تحياتي لكم. طائر الفلامينغو هذني 250,000. طائر الفلامينغو الاسباني هذني 250,000. شكرا حبيبي، سوينا زحمه عليك يا غالي. دجاجات عربيات ذني الزوج على 25,000. دجاجات عربيات الزوج على 25,000. زوج على 25,000. دجاجات عربيات بياضات ذني. بس قلت لك علاج. بيض الدجاج العربي الطبقة على 12,000. اي والله. وهذا بيض الاسباني البيضة على 2000. هذا بيض جديد، هذا بيض جديد. بيض الدجاج الاسباني الوحدة على 2000. قفل مالته 1500. قفل على 1500. والبيضة مال الفسيفس 1500. اي البيضة مال الفسيفس على 1500. بيها مجال ان شاء الله. ربي يرزقك. ربي يرزقكم ان شاء الله اخوي. حبيبي حبيبي. هذني الزوج على 15,000. هذني الزوج على 15,000 الحمر. والتور على 10,000. اي تك بخمسة التور. الحمر ذني اللي وياهن التك على 10. التور الزوج ب10، التك ب5. هذا الجوزي ب10. الحمر ذني التك على 10. تور الزوج ب10. بهن عنابر سرة. هذني نهايتهن على ايش قد ذني؟ على 13,000 ذني نهايتهن. عيني 90 ذني؟ هذني العدد 90 على 15,000. هاي الرافل تطير بالكاظمية. هذني يطيرن بالكاظمية. العدد 90. ارافل مال السطح كلش حلوات على 15,000. كلهم طواير بحيل. بيعه وحده على 15,000 وان شاء الله بيها مجال. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. فقط بحيل ذني حمر فقط بحيل. زوج على 30,000. طيرا بسبع البور. وبيهم مجال. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. يطيرن بالكاظميه؟ يطيرن بالكاظميه يابا. هذني يطيرن بالكاظميه فقط فحيل على 30,000 وبيهم مجال. ايش قد عدد هنا اخويا؟ العدد 28 وربي يرزقك يا غالي. بش عراقي وبش مصري، الزوج على 15,000، وبط الكوبرا ذني ب 60,000 مثيا وفحل. بط الكوبرا ب 60,000، والبش المصري والعراقي الزوج على 15,000. صحة ممتازة، هذا الموسم مالت اخواننا الاعزاء. بالشتاء الموسم مالته كوبرا ب 60,000، والبشات المصري والعراقي الزوج على 15، على 20,000. ولايف ذني حبيب، ولايف ذني رمانيات، طيور حلوات مثل ما تشاهدون. تلقوهن محل اخونا الطيب بلال بسوق الملحاني. بلال عنابر سرع عندك؟ على ايش قد ذني حبيبي؟ زوج على 20,000. ولايف؟ ولايف طيرا بالكوت. هذني طيرا بالكوت، عنابر سرة كلش حلوات. وهنا عنده تور وعنده رخوته وعنده حمر. عين الرخوته السود على ايش قد؟ على 12,000. الزوج على 12,000. والتور الشذاري على 15. الشذاري على 15. وذني البحامر والبصافر. نعم على 15، على 15,000. والحمر ذني الحمر زوجهن 10,000. عنده الزوج ب10، عنده الزوج ب15، ب12، ب20. تعالوا لما يقصر وياكم اخوكم بلال طيب. على الراس حبيب بلال اخويا. مضرب بهاراتي خبلي. قاسم انت هم تخبل. اشكرك. صباح الخير العافية. وين الجولة مالتنا اليوم؟ كيفك وين ما يعجبك؟ لا لا بالملحاني. بالملحاني، سوق الملحاني. يلا حبيبي يلا يلا كلك دور على محمد. على ايش قد حبيبي؟ يلا حبيبي الزوج ب5 والزوج ب5 والزوج ب6 ذني. يلا يلا كل بينا ابو رقيبه، ابو رقيبه الزوج ب6 والعادي الزوج ب5. هذا الديك بيش قاسم؟ قاسم هذا الديك بيش 15؟ هذا ب 15,000. ديك عربي ابيض. عيني قاسم شلون الحلال؟ يزيد ويبارك ان شاء الله اخويا. على ايش قد عيني؟ الفحل ب50 وب60، والنثيه؟ النثيه اكو ب30 اكو ب35. على الوزن. على الوزن كله دبلات. ربي يرزقك حبيبي. النثيه ب30 وب25، والفحل عنده ب50 وعنده ب60، واهم شيء العالم تساهل لهم. يومرون امر. مرتب انت. والله هذا الديك الرومي الفسيفس ما شاء الله خشنات. عنده ابيض وعنده احمر وعنده البرونزي وعنده اسود. ربي يرزقك يا غالي. هذا الزوج على 25,000. زوج على 25,000. عيني وذني. زوج 25؟ هذا الزوج على 25. ثلاث دجاجات وديك عربيات اصليات ذني. دجاجات بياضات. بياضات ذني. هدهن القبش، تعال نزلهن هنا يابا. نزلهن هنا وياهن. بيش القبشات ذني؟ 20 الزوج 25. قبشات عنده ب 25 وعنده ب 20. دجاج الزوج على 25. ربي يرزقك حبيبي قاسم. كالعادة اخونا الغالي طارق ابو زينة مطلع الكناريات الجميلة على التغريد. سمعوني يلا تاخذون الوان حلوة. هاي ضاربهن لايلونه. عيني كناري مع القفص. الما مفتل بيش؟ الما مفتل ب 55. الما مفتل ب 55. كله سوبر شيرازي. سوبر شيرازي. والمفتل؟ المفتل ب 60 مع القفص. المفتل ب 60 والما مفتل ب 55. سمعوني يلا تاخذون انواع الكناريات. يما اخونا الطيب طارق ابو زينة. عيني هاي طيور الحب. طيور الحب هذا الزوج على 20. هذني الزوج على 20,000. طيور حب هولنديات امهات عيون الحمر. وبهن spangle. هذني الزوج على 20,000. حبيبي الغالي العاديات هذني الزوج على 15,000. طيور حب عاديات، الزوج على 15,000 وربي يرزقك يا غالي. الوان حلوة هاي طيور الحب، صحة ممتازة. شاهدوا. الزوج على 25,000. الزوج على 25,000 الدجاج العربي. هذا ايضا ب 25,000 هذا الدجاج العربي. الزوج ب 30,000 وبيهم مجال. الزوج ب 30,000 وبيه مجال. ثلاث دجاجات وديك. هذا الدجاج المقلب ريشه النقرو. هذا ب 12,000 ديك عربي، سعره 12,000. هاي المخاليف الهراتيات. مخاليف هذا الزوج 15. الزوج على 15,000. مخاليف هراتيات. الزوج على 15,000. وذني العربيات. ذني العربيات التك ب5. هذني الزوج ب10، مكعكلات كلش حلوات. 5 دجاجات ذني. هذني 5 دجاجات. الواحد على 25,000. مخاليف هراتيات ذني ديوچه، اثنينهن ديوچه خوان خشنات ما شاء الله، مستواهن حلو. الواحد على 25,000. نهايته؟ نهاية الواحد على 25 قفل. هذني ب 75,000 براهمه، الديك black والدجاجه light دكتورة. ذني ب 75,000 براهمه، ديك دجاجه براهمه. هذني الزوج على 20,000. طيور حب هولنديات امهات عيون الحمر. هذني الزوج على 50,000 الغنادير، بيهن خضر وبيهن صفر. الزوج على 50,000 ذني. الزوج 50,000. وهذني الزوج على 60 غنادير ثلجيات. الزوج على 60 ذني. الزوج على 20,000 هاي الفناجز جامبو. فناجز جامبو. اخونا الغالي منور، ربي يحفظك يا حبيبي، منورنا ومشرفنا، وتحياتنا لاهل البصرة الطيبين، واحنا من الداعمين الخليجي 25. تحياتي لك اخويا، ان شاء الله قدها انتم، قدها ان شاء الله يا طيبين. هذا ب 50,000 الاف وتغريد البلبل، وهذا ايضا ب 50,000 بلابل ذني الاف وتغريد حلوات. هذا ب 50,000 وهذا ب 50,000 بلابل حلوات. هذني الزوج على 20,000 هولنديات امهات عيون الحمر طيور الحب. وهذني على 30,000 كوركات طيور حب كورك. هذني الزوج على 35,000 orange فنجز jumbo orange، الزوج على 35,000. هذني ايضا على 35 اميات كبار. هذني على 25,000 طيور الحب تركيبات. فناجز عاديات الزوج على 10,000. فناجز عاديات الزوج على 10,000. هذني جامبو الزوج على 35,000. فناجز جامبو. طيور الحب العاديات الزوج على 15,000 اميات كبار. هذن ايضا الوان حلوة. الزوج على 15,000. بلابل طوار ذني الواحد على 35,000. بلبل طور بدون قفص الواحد على 35 على التغريد. وعنده ذني ايضا طواره الواحد على 35. بلابل طواره ذني بس تغريد مو الافه. طيور حب شكريات الزوج على 25,000. طيور حب شكريات الزوج على 25,000. الزوج على 75,000 ذني. غنادير الزوج على 75,000 رصاصيات. غنادير رصاصيات ومايات ذني الزوج على 75,000. الحمد لله. الزوج على 60,000. هاي الكوكتيلات، كوكتيل مشجر ورصاصي. الزوج على 60,000. حمام ملكي الزوج على 35,000. هذا الحمام الملكي، حمام الماسي الزوج 35,000. كناري مع القفص على 55,000 على التغريد. كناري مع القفص على 55,000 على التغريد. الوان حلوة هاي الكناريات. زوج على 60,000. هاي الكوكتيلات، كوكتيل حبشي زوج على 60,000 وبيهم مجال. هذا ب 15,000 ديك عربي. هذا ايضا ب 15,000 ديك عربي. هذا دجاجات عربيات الوحدة على 15,000. الزوج ب 30 الدجاج العربي، الزوج ب 30 ديك مع دجاجه على 30. الزوج ب 30. الزوج على 15,000. هاي الارانب، ارانب فرنسيات امهات عيون الحمر. الزوج على 15,000. الوحدة على 7,000. دجاج لوهمان احمر بياض. هذا اليف وكلش حلو، بط كوبرا كلش حلو اليف. هذا وحده ب 35,000. وذني البط العراقي الزوج على 50. هذا وحده ب 35 وذني الزوج على 50. ذني البطاط. الحمام الجميل بمحل اخونا الطيب موحان. هذني على 15,000 ولايف. ذني هذني على 15,000. تعالوا الموحان ما يقصر وياكم، اخوكم طيب سوق الملحاني. هذني على 15,000. بيهم مجال موحان؟ بيهم مجال، وبيهم مجال على 14 هم يرهم. ربي يحفظك حبيبي. ذني هذني ذني ب 15,000. هذني على 15,000. تور امهات عيون السود، تور امهات عيون السود. ذني حلوات بيهن رعاشات. زوج على 15,000. عيني هاي الزبيريات موحان 8. هذني على 8 كلهن ولايف. ذني ولايف. ذني طواير فحل. ذني على 8 وذني على 15 وذني قفلهن على 14. وانا بخدمتك يا غالي. بط عراقي ذني ب 50,000. بط عراقي ذني ب 50,000. زوج على 50. انواع الحمام بمحل سيد احمد، الشدري والشوكي والعنبر سرة. انواع الحمام، وتعالوا له اسعار مناسبة. خدمتك اخويا. يبدي سعر الزوج من 75,000 لحد 250، 300,000. نوعيات انواع الحمام، الشذري والشوكي، هذا الكماوي، والحبريات الرس القديم، امهات عيون البيض. هذا الحمام اللي جنايته ورغابته، هو دولار حاليا هذا بالسوق. الحمام له رغابته، الرس القديم هذا البغدادي. هذني الزوج على 20,000. هذني الزوج على 20,000. تور بيتنجانيات حلوات مثل ما تشاهدون، به الرعاشات، ويتدللون عشاق الحمام، عشاق الطيور، عشاق الحيوانات، عشاق الدجاج، يتدللون علينا. خدمتهم احنا ان شاء الله كل جديد، بس لا ينسونا بالدعم بال like والاشتراك المشاهدة. هذني الزوج 30,000. عنابر سرة، عنابر سرة صابونيات. ذني الزوج على 30. ذني التور على 15. هذني على 15,000. تور بهن رصاصيات، بهن ايرانيات. 4 ب30 ذني الكمرليات. هذني 4 ب30 الكمرليات. عيني هاي على ايش قد؟ هاي على 15. على 15,000 تلقيط. بيعه واحدة؟ لا، بيعه واحدة. بيعه واحدة الزوج على 15,000. واذا تلقيط يختلف السعر؟ تلقيط يختلف السعر. بيعه واحدة على 15. بيها عنابر سرة، وبيها رمانيات وحبريات. مرزوقين ان شاء الله غوالي. هذا رزق قديم. تسلم يا غالي، سلام عليك. الذهب اخوي، ذهب حبيب قلبي. الله يبارك فيك. هاك محمد. بيعه واحدة على 15، اذا تلقيط يختلف السعر. بيها الزوج 15، بيها 17، بيها 20، بيها يوصل حد 25,000. ومرزوق ان شاء الله يا طيب. عين هاي عنابر سرة، هاي على 20 الازرق. بيعه واحدة، بيعه واحدة تلقيط، تلقيط. واذا بيعه واحدة تساهل لهم. بيعه واحدة يسهل لكم بيها. تلقيط الزوج على 20. ذي الازرق ذني عنابر سرة عيون صفر، ذي الازرق. سطح ذني ولايف. هاي وين الطيرة ابو جعفر؟ بالتاجي. هذني طيرا بالتاجي، حلوات مثل ما تشاهدون. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. سطح شذاري ذني كضماويات. الزوج على 40,000. محل ابو جعفر. الزوج على 40,000. شذاري كضماويات. الزوج على 40,000. ذني كلهن ولايف طواير وفحل. بيهم مجال ان شاء الله ابو جعفر. قفل على 30 ذني. ايش قد عددها هاي؟ 50. العدد 50. عيون بيض. شاهد اخواننا الاعزاء. هذني الزوج على 150,000. عنابر سرة، عنابر سرة. الزوج على 150,000. قفل، قفل الزوج على 150,000. شنو مواصفاته هذا ابو جعفر؟ المواصفات مضلع، ناصي، ظافر سود، عيون سود، جرو، كامل المواصفات. كامل مواصفات. هذا يختلف عن اللي ب20 صورناهن. صورنا عند العاديات الزوج ب20، وعنده صورنا ذني الصابونيات الزوج ب30، ذني الزوج ب150. شاهد اخواننا الاعزاء. زوج على 150 قفل. مواصفات ذني. تارك شاشي هذا يسموه. زوج على 20، الزوج على 20,000. ولايف ذني طيره وفحل ولايف. الزوج على 20,000. طورك شاشيات ذني يسموهن، تورك شاشيات كظماويات. عيني ذني المبيضات بيش؟ هذني ب30,000، هذني ب30,000. بيضات مثل ما تشاهدون، هذني زوجهن 30,000. ذني ابو جعفر نفس السعر؟ نفس السعر، 4 ازواج. هذني ايضا ب30. والرواهب؟ 15. الرواهب على 15,000. الرواهب على 15,000. هذني حبيب؟ هذا كله على 20 خانة. هذني الزوج على 20,000. هذني زوجهن 20,000. هذني على ايش قد ذني؟ نفس الشيء كلها الخانات قفل. على 20 قفل؟ على 20,000 ذني. حلال ابو جعفر الطيب. زوج على 20,000. هذني ايضا على 20,000. هذني 100. هذني صابونيات 100. هم كظماوي هذا؟ كظماويات صابونيات ذني 100. تور علوانيات ذني زوجهن 60,000. تور علوانيات هذني زوجهن 60,000. هذني على 20 اي زوج؟ وامهات عيون السود اي زوج على 20,000. زوج على 20,000. اي تك ب10 تلقيط بيعه وحده، تك ب10، الزوج ب20. وهذا اخوكم الطيب محمد ابو جعفر. رقم تليفونك؟ 0790 0790 47 03 125. عيده مرة ثانية بصوت مرتفع. 0790 47 03 125. تحياتي لك ابو جعفر الغالي. هذني 100,000. هذني عنابر سرم 100,000. تور هنديات ذني ب30,000. طيره وفحل. تور هنديات ذني ب30,000. الزواجل الزوج على 10,000. هاي الزواجل الزوج على 10,000. هاي زوج على 10,000. هاي الزواجل وبيها مجال. تك ب5، الزوج ب10. شلونك حبيب قلبي؟ شلون صحتك؟ صباح الخير العافية. حياك الله. هذا قفص مال دجاج هذا؟ شلون سعره؟ هذا مال هراتي. مال هراتيات. ايه شوية مسويه مرتفع. ايوه عاشت ايدك. صحيح. ايه شلون سعره هذا؟ هذا يطلع ب 20,000. هذا ب 20,000. نعم. ارتفاع 80 نزاله 80. هذا ب 20,000. وهذا الكرسي هذا وش قد هذا؟ كراويته ام النفرين. ام النفرين. هاي مزدوجة ياخذون راحتهم. اي صحيح. عاشت ايدك. شغل بغداد اصيل هذا. قديم هذا محترم. ليش هاي؟ هاي تطلع 25,000. 25. هاي شنو هاي مال خبز هاي؟ هذا الطبقي هذا مال لهنا الاوليين. تحياتنا لهنا الاوليين. طبق هذا يسموه. هذا ب 8 وب 10. هذا مال البصرة، حياك مال البصرة. ربي يرزقك حبيبي اخوي. والاقفاص مال البلابل مو سوا من الصغير للكبير، عندنا ب 10 وعندنا ب 6 وب 5 مناسبات. مرزوقين ان شاء الله. والله وديك. والحله على ايش قد؟ حله 750. حله ب 750. تعال لنا هنا، تعال هنا. هاي الكراسي الحلوة. انا اشجعكم طبعا ومن الداعمين لكم. عين ابو النفر ببيش؟ ب 15 و 25 ابو النفرين. ابو النفرين ب 25 وابو النفر ب 15. وعندهم هذا السياج مشبك البقلاوه. اي شلون سعره هذا؟ هذا 3 في 2 يطلع ب 20000. ب 20000. عاشت ايدك حبيبي. هذا المرقوم، ذاك المرقوم. هذا اخونا الغالي هنا جاي يشتغل. يابا تحياتنا لك حبيبي اخويا. يلا يلا هذا القطعة المرسوم ياسر الحرفي من هو اعمال هذا. تحياتنا لك حبيبي ابو ياسر، متابعنا الغالي على راسي. ابو ياسر هذا عمل ايده، لا هذا مرصوف رصف هاي القصب حلو للسيجه للسقوف. عاشت ايدك. وهاي الباريات، هاي الباريات، هاي الباريه ال 4 ب 3 قياس 4 ب 3 للسقوف للسياج كل تستخدم. عاشت ايدك حبيب قلبي، انت مرتب انت. وهاي العمدان على ايش قد هاي؟ طول 4 امتار مو سوى، من 4000 لل 15000 على الاكشن للارتب وللمنظف. ربي يرزقك حبيبي، تسلم تسلم. سوينا زحمة عليك، ورقم تليفونه موجود، اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. الله يوديك، اهلا وسهلا بك، الله يوديك، الله يعافيك. واي شغلات حلوة يسوون. شاهد اخواننا الاعزاء. شلونك حبيبي؟ قواك الله اخويا. هاي شلون سعر هذا الكرسي؟ هذا ب 15000. مرزوقين ان شاء الله شباب.